بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس، لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار، لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي، لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير، لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ، لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت، لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم، لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري، لا إله إلا الله سبحان الحي العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم.
لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. يا الله يا غني يا رزاق يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. يا الله يا ولي يا رزاق. يا الله يا ولي يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
إن شانئك هو الأبتر. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الغفير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان الحي العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. يا الله يا غني يا رزاق يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى.
يا الله يا ولي يا رزاق، يا الله يا ولي يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم، لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان، لا إله إلا الله سبحان السميع البصير، لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار، لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، يستغفر الله العظيم، لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، استغفر الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس، لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار، لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي، لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير، لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا
إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان الحي العظيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. يا الله يا غني يا رزاق يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. يا الله يا ولي يا رزاق. يا الله يا ولي يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، يستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. يا الله يا غني يا رزاق يا فتاح، نصر من الله وفتح قريب. يا الله يا جبار يا قهار، أستغفر الله العظيم.